السلام عليكم البنات، معكم مريم ام ساره. غنعطيكم هاد les tartes كنت درتهم اليوم، جاو غزالين رائعين بزاف بزاف. بالنسبة la tarte الاولى اللي درت على شكل دمعه، هذيك la tarte au citron، في la pâte sablée كناخذ واحد 180 غرام ديال الزبده، 200 غرام ديال السكر glacé، جوج ديال البيضات، 500 غرام ديال الدقيق. كنعجنوا العجين بالاصابع وكنجمعوها. من بعد كنسرحوها في ال moule ديال هذا ديال الدمعة ولا اي moule عندكم، وكنتقبوها وندخلوها نيشان الفران. هذه ما كتحتاجش كاع تستريح لا والو. من بعد كندوزو la crème citron، فيها 125 غرام ديال عصير الحامض، 200 غرام ديال السكر سنيده، 125 غرام ديال صفر البيض، 125 غرام ديال البيض كامل، 125 غرام ديال الزبدة خارج النار. كنزيدو الزبده، كنديرو كلشي خارج النار، كنزيدو الزبدة وثلاثة الاوراق ديال الجيلاتين. كنعمرو هذوك، انا صوبت les meringues italiennes وطيبتهم في الفران وعاودت زينت بهم. راه هاد la tarte كتجي غزاله بزاف بزاف. بالنسبة les tartes هادوك les tartes اللي بالليمون، اللي الشكل دائري اللي فوق منهم حبيبات ديال الشكلاط، هادوك les tartes فيهم نفس la pâte ديال الاولى ديال citron. كندوزو لهذا la tarte ديال l'orange، كنديرو فيها 120 غرام ديال عصير البرتقال، 100 غرام ديال السنيده، ثلاثة ديال البيضات، كلشي فوق النار على نار مهيله. ملي كيبدا يختار لينا كنحيدو خارج النار، كنزيدو 100 غرام ديال الزبدة وكنخليوها تبرد، وكنعمرو بها دوك les tartes، les fonds des tartes. من بعد صوبت هادوك les tartes ديال de pommes، حتى هما كيجيو هائلين.